السلام عليكم شباب. مرحبا بكم في هذا الفيديو المخصص لموضوع التوحد. فوزية مغربية مقيمة بأمريكا عندها طفل مصاب بالتوحد، غادي تحكي لكم التجربة ديالها والمغامرة ديالها في الحرب ضد هذا المرض. يا ليت كل مثل فوزية. فيديو طويل ولكن يستحق المشاهدة حتى النهاية. لنتابع. فوزية، بغيناك تهضري لينا وتشرحي للناس اللي كيسمعوا كيفاش بدات القصة ديالك مع ولدك المصاب بالتوحد، كيفاش عرفتيه انه مصاب بالتوحد، وشنو هما المراحل الاولى اللي بديتيها في العلاج؟ انا عندي ولد في عمره 6 سنين عنده توحد. بديت كنشك بان عنده علامات التوحد فاش كان عنده عامين، ما كانش كيجاوب على سميتو، ما كانش كيلعب مع الدراري، ما كانش عنده الهضره بزاف، عنده كلكو مو فهمتي كيقولهم. المهم شكيت بان فيه شي حاجه ماشيه. هذيك داك الساعات ما كنت كنعرف والو على التوحد، ما كنعرفش لي سين ديالهم، مي باغازار شي واحد قال لي بان هادو كاين علامات ديال التوحد. المهم ديتو درت له دياغنوستيك عند هذاك اورتوفونيست وواحد الطبيبه اللي متخصصه في ديفلوبمون ديال لي زونفون فاش كيكبروا. المهم داروا له الدياغنوستيك، لقاو بان عنده توحد، وداك الساعات نصحوني باش نبدا له الاورتوفونيست، ندير له لا بسيكوموتريسيتي ولا بيا. الوغ فاش بديت اول حاجه بديت له بالاورتوفونيست. كانت داك الساعات لقيت اورتوفونيست اللي عجباتني وبدات تخدم معاه. داك الساعات درت له لا بيا، لقيتها من بعد فاش كان في عمره 3 سنين بديت له لا بيا. لا بسيكوموتريسيتي درتها شويه بالحق قطعتها حيتاش ما عجباتنيش داك لا بسيكوموتريسيان. المهم بديت خدامه له في لابيا. الاورتوفونيست الحمد لله كان كيتحسن، من داك التحسن ديالو كان 3 شهور عاد كيدير شي حاجه اللي واو، عاد قال شي كلمه جديده، عاد بغى يقول شي حاجه، عاد ماشي داك التحسن اللي بغيت انا. ما زعما كتبقى كتخدم معاه شهر شهرين 3 شهور وعاد كتشوف شي حاجه ما كانش كافياني. الوغ واحد النهار كنا كنديروا له لو تيست ديال ليفالواسيون ديالو ديال سبيتش باش نشوفوا شنو وصل لي بوت اللي حققهم وداكشي. الوغ ما كانش فاش كتسولو لا ثيرابيست ما كانش كيجاوب داك الساعه دغيا كاسك تعاودها له مثلا واخا كيعرف الجواب، مثلا تعطيلو مثلا بالطا فوق يديها تقول له شنو هادي، غادي يبقى غير كيشوف تقول له شنو هادي واحد 3 ولا 4 المرات عاد يقول لها هادي بالطا. الوغ مي فاش تلاقيت مع الاورتوفونيست ولا بيع ديالو درنا اجتماع انصامبل، قالوا لي المهم عنده لا طونسيون ديالو ماشي هي هذيك، فهمتي الانتباه ما كينتبهش، سكي ان بروبليم ديال لي زوتيست كلهم. الوغ انا داك الساعات بحال اللي كنقول كيفاش غادي نزيد التركيز ديالو، كيفاش هذا الانتباه كيمكن لي نزيدو. الوغ بديت كنشوف كنقلب غير جو تاطون الامهات اللي كنعرفهم عندهم ولادهم بالتوحد، كنسولهم، كنسول دي جون واخا ما كنعرفهمش، سولت لي ثيرابيست ما لقيتش شي حاجه اللي غادي تعاونني على هذا التركيز، فهمتي؟ ابار كيقولوا لك لا خديتي شي دواء من عند شي بسيكولوج ولا بسيكياتر اللي غادي يزيد في التركيز. الوغ انا ولدي ما داك الدوايات كلهم ديال اللي كيعطيو لي بسيكياتر لي بسيكولوج غادي يزيدوا يخسروه، ما غاديش يزيدوا يقادوه. المهم من بعد واحد النهار هضرت مع واحد صاحبة اختي حتى هي عندها ولاد فيه توحد، قالت لي انا ولدي بدا الهضره كتزيد له فاش كيدير لي زانجيكسيون ديال بي 12 لا فيتامين بي 12. الوغ بديت كنقلب شنو هي هاد البي 12 وكيفاش نعطيها لولدي اللي ما كيتباعش في لا فارماسي.
بديت كنسول لورتوفونيست ديالو، قالت لي المهم بي12 يمكن لا تعاون يمكن لا ما تعاونش على حسب الولد ديالك، خاصك دير له لي زاناليز كلهم وتشوف شنو خاصو باش يمكن لك تعطيه هاد البي12. قلت لها كيفاش، عند من غادي نمشي؟ قالت لي خاصك تمشي عند ان ميدسان بيوميديكال، كيتسمى بيوميديكال فونكسيونيل. بيوميديكال وفانكشنال عندكم تما في امريكا وما كاينش في بعض الدول بحال الدول العربيه بحال. الطبيب ديالي ماشي متخصص في البيوميديكال، ماشي قرا بيوميديكال. الطبيب ديالي سي ان بيدياتر اللي بغى يعاون الدراري اللي عندهم لي لوتيزم ولا فرط الحركه ولا الاسبرجر ولا شي حاجه. الوغ شنو كيديروا هاد البيوميديكال؟ شنو كيدير؟ هي كيشوف السبب ديال المرض، منين جاي هاد المرض، وكيداويه بلي فيتامين، باسكو حنايا الذات ديالنا كلها مصوبه من لي زورمون لي فيتامين لي زونزيم. الوغ الا كانت شي حاجه ناقصه لك في ذاتك، راه كان عندك واحد الفيتامين ناقص ولا واحد لونزيم ما خدامش مزيان ولا شي حاجه عندك ماشي هي هذيك. الوغ بحال مثلا دابا الاطباء العاديين كتمشي عندهم كتقول لهم انا فيا حريق الراس، كيعطيوك دوليبران باغ اكزومبل، كيقولك كتاخدو حريق الراس ما كيفقاش فيه. هاد الاطباء اللي فونكسيونيل ولا بيوميديكال كيمشيو كيقولك علاش داك حريق الراس جايك، واش جايك من الكبده، واش جايك من المصارن، واش جايك من القلب، واش جايك من شي حاجه اخرى. كيقلبوا على السبب ديالو، كيداويو بداك السبب لا سورس ديال المرض، فهمتي؟ الوغ هاد الاطباء كاينين متوفرين، مثلا كاينين ماشي بزاف مي كاينين، حتى في الوطن العربي كاين، في المغرب كاين واحد كيخدم مع المغاربه سميتو جوزيف ديب، تاع ليباني، كاين هنا في المغرب ماشي في المغرب مي كيدير تيلي كونسلطاسيون. باسكو هاد الاطباء ماشي ولا بدا كيوصلوا يشوفوا ولدك، باسكو لي زاناليز كيبينوا كلشي، داك لي زاناليز كتصيفطهم كيقول لك شنو خصك دير شنو خصك دير. يمكن كيعاون كاع باش تجيب الدواء من لي زيتازوني ولا ميم باش تشوف هاد لي انجيكسيون باغ اكزومبل، الدواء اللي ما كاينش هنا. كاين دي جروب اللي كيخدموا على البيوميد، غير لي مامون اللي بيناتهم. كاين اخصائيين في التغذيه حتى هما كيديروا هاد شويه النوتريسيونيست كيديروا هاد البيوميد. هو هاد الاطباء اللي كينفعوا. واخا فوزيه، هاد المرحله فهمناها يعني ديال انك غادي تقلبي على واحد السبب ديال هاد المرض ديال الابن ديالك بالتوحد. نصحوك بانك ديري لي تيست، ونصحوك بالبيوميديكال وبالفانكشنال ميديسين. احكي لنا على اول لقاء مع الميدسان، الطبيب اللي يعني مشى معك في هاد الطريق هادي، وهو اللي يعني مساندك لحد الان في هاد لي زاناليز وفي هاد لي فيتامين وفي هاد البيوميديكال يعني عموما. الوغ عطاتني لورتوفونيست، عاونتني الله يجازيها بالخير، قالت لي كاين واحد الطبيب في المنطقه فين ساكنه انا. مشيت عنده، خديت رونديفو معاه. ميم قبل لو رونديفو كان كاصل نعمر ان فورمولير ديال الولاده ديالي، ديال الحباله ديالي، ديال لي زاناليز اللي درت لولدي افون، واش دايره له ولا ما دايرهلوش، لي رابور بان فيه توحد، لي رابور ديال لورتوفونيست ديال لا بيا، لو رابور ديال لي فاكسان ديالو، كلشي صيفطولو وعمرت لي فورمولير ديالي ومشيت عنده. الوغ لا كونسلطاسيون الاولى كانت فيها ساعتين. داك الساعتين زعما تعلمت فيها داكشي اللي ما كنتش كنعرفو قبل، زعما شنو هو لوتيزم، كيفاش هاد لوتيزم كيجي، وشنو هما الاسباب ديالو، كيفاش كيتعالج. زعما ساعتين والسيد كيهضر وكورينا لي ريشيرش، باسكو ما كيهضرش من راسو، كيهضر بلي ريشيرش. الوغ انا بالنسبه ديالي هما كيقولوا اضطراب ديال التوحد. انا داكشي اللي عرفت وفهمت كنقول بانه هو مرض التوحد، ماشي اضطراب عصبي ولا شي حاجه. الدراري ديالنا مرض واحد المرض سميتو التوحد، اللي كيكون مثلا هما الدراري ديالنا ان سيغتان مومون كيكون عندهم المناعه ديالهم منخفضه بزاف،
ما كيكونش عندهم بزاف لي فيتامين، فيتامين سي، فيتامين دي، الحديد، لو زنك، بزاف ديال لي فيتامين كتكون المناعه ديالهم مساليه. داك المناعه كتهبط على لو سيستيم غاستريك، الجهاز الهضمي ديالنا، وكدير فيه بزاف ديال المشاكل، مثلا المشاكل ديال لي بكتيري ما مقادينش مزيان، سكيفي كتكون عندهم الخميره، فاش كتلقاهم كيبداو يدوروا ولا كيديروا ليديهم هكا، هذاك الشيء جايه من الخميره اللي عندهم في الجهاز الهضمي. هم لي بارازيت، الدود في لي سيل ديالهم، كتلقى المصارن ديالهم متقوبين، فهمتي، نيكيغات. كتلقى بين كل واحد على حسب لو دوغري ديال التوحد ديالو كيكون الجهاز الهضمي ديالو مساني. كيف كتلقى الولد معصوم اولا فيه هذاك لا دياغي، ولا مهم كتلقى عنده الجهاز الهضمي مساني. وكيقول لك المرض جاي من الجهاز الهضمي والدواء جاي من الجهاز الهضمي ديال ماشي غير الناس اللي عندهم توحد، من الناس كلهم. كيقول لك هذاك هو العقل الثاني ديال الانسان. من داكشي اللي كيكون في الجهاز الهضمي كيمشي، كاين واحد لاكسيس اللي طالع للمخ، هي كيدير لهم داك كيكونوا ناقصين في لو ديفلوبمون ديالهم، كاين فسبب داكشي اللي في الهضمي، باسكو كيكون الجسم ديالهم كله عامر بلي زانفيكسيون. الوغ انا دائما كنعطي واحد ليكزامبل، ما كان فيك حريق الراس وجا شي واحد باغي يهضر معاك وباغي يقول لك شي حاجه ولا يفسر لك ولا باغي ياخذ يدي معاك في الهضره، ما كتقدرش تجاوب، باسكو ديجا انت عندك شي حاجه اللي tu n'es pas bien. داكشي علاش الاطفال ديال التوحد راه مساكن مرض عندهم عامرين بلي زانفيكسيون، وهاد لي زانفيكسيون ما كيخليوهمش يعرفوا راسهم في ليسباس. كاين اللي ما كيعرفش يدو فين هي، ما كيعرفش من خارو فين هو، الو كيقلب على راسو في ليسباس وكيبغي، ما كيقدرش يعبر بانه فيه الحريق او لا فيه شي حاجه. كتلقاه كيضرب راسو مع الحيط، كتلقاه كيمشي فوق الارض، كتلقى لما وكرشو كتحرقو، بزاف الحوايج اللي انت كتهضر معاه وكيحسبك داك لي كومبورطمون ماشي مزيانين، مي هو راه مريض وما قادش يعبر على راسو بالهضره باش يقولك انا مريض ولا انا كرشي كتحرقني ولا راسي كيحرقني ولا شي حاجه. الوغ هنا انا غادي نمشي لواحد الجانب واحد اخر اللي كينفع في لي زونفون، هي في لاك لي ثيرابي تراديسيونيل كلهم، هي لا بسيكوموتريسيتي. باسكو لا بسيكوموتريسيتي مزيانه، باسكو ديجا قلت لكم مشيت عند البسيكوموتريسيتي ما كانتش مزيانه. البسيكوموتريسيتي هي خاصك تخدم لهم لي ميوسكل ديالهم ديال ذاتهم كلها باش يعرف ذاتو فين كاينه، فهمتي. فاش كدير له دي زيكزارسيس، كدير له لي زيكزارسيس لا مشيتي عند البسيكوموتريسيان باش تعرفو مزيان. كاين كتلقى عنده بحال جيمناستيك في لاصال ديالو، وكاين واحد في الرباط بقات عنده لا جيمناستيك، عنده بحال ان جيمناستيك بحال هذيك اللي كنديرها ولدي، هو اصله مصري. الوغ كيعلم كيشد لي ميسكل باش كيديروا دي مثلا هز يديك هكا ولا دير هكا ولا دير هكا، داك لي ميسكل اللي كلهم كيتحركوا كيحس بهم. سكيفي لا بسيكوموتريسيتي نفعتني بزاف ولدي، باسكو فاش كان صغير كنقول له مثلا سير لبس صباطك وداك الصباط كلهيه، كيبقى غير يشوف ما كيفهمش، فهمتي. دابا كنقول له ها داك صباطك تحت الطبله، كيمشي كيجبدهم تحت الطبله. الوغ لا بسيكوموتريسيتي مزيانه كتعاون بزاف، وانا كنت بديت له لا بسيكوموتريسيتي هذه مع البيوميديكال في نفس الوقت. من هذا هو المرض التوحد، انا هذا هو التشخيص ديالي ليلو. الوغ اول حاجه كتمشي عند الطبيب، شنو كيفسر لي هادشي، ومن بعد قال لك كتمشي دقه دقه. اول حاجه كاين بزاف ديال الحوايج اللي خاصنا نتفاداوهم ما عطاهمش لولدنا. كاين هذاك لو ريجيم ديال سون غلوتين سون كازين. علاش كاين ناس، كاين دراري اللي داك الجلوتين هو اللي كيتقبلوه المصارن،
وكاين دراري اخرين داك لا موليكول ديال الجلوتين مع لا موليكول ديال لا كازيين هي واحد لا بروتين كتكون في الحليب ديال البقر ولا الحليب ديال الحيوانات كلها، كيفاش كاسك تعطيه الحليب اباز داموند ولا دو بلانت ولا شي حاجه اللي ما فيهاش لي زانيمو. الوغ لا موليكول ديال لا كازيين مع لا موليكول ديال الجلوتين كدير واحد لا موليكول بحال المورفين في لو سيستيم غاستريك ديالهم. هي فاش كتلقى الولد كيضرب راسو مع الحيط وما كيحش بالالم، ما كيحش بان كتضربو، ما كيحس بوالو، الى دروغي. الوغ هذا اول حاجه، سي لا بروميير شوز اللي كيعطيك الطبيب. الحاجه اللي فيها جي ام او ديال المعدل وراثي كاسك تعطيه كلشي بيو. الحاجه اللي فيها لي ميتولور، حنايا عايشين في واحد المجتمع ملوث فيه تلوث ديال البيئة، تلوث ديال الماء، ديال الماكلة، ديال الهواء. الوغ كلشي اللي فيه لي ميتولور هما الالومنيوم، الميركور، الرصاص. هادشي كله كيكون في لونفيرونمون اللي ملوث. كتلقاه، يمكن لك تلقاه في الماكله حتى هي تكون. لي فاكسان، لي جوي صباغه، لا كان عندك لا كنتي ساكن قدام البحر كاين داك المولد فالغموليه، الغموليه فهمتي. لي فاكسان، لي كاين بزاف د الحوايج فهمتي. الوغ يفو ايفيتي كل حاجه اللي فيها لي ميتولور، تحاول تبعدها من ولدك. حنايا غادي نهضر عليها. ديجا لا باريير ديال الدماغ ديالهم ما كتكونش مكتمله، والناس اللي عندهم توحد كتكون داك لا باريير ديال الدماغ ديالهم ما مقاداش مزيان، كيف لي ميتولور كيدخلوا ديريكتومون للدماغ. انا ولدي كان زعما النمو ديالو عادي حتى لداك 15 موا 16 موا عاد بديت كنشوف علامات ديال التوحد. الوغ فاش المهم هاد لي ميتولور كيأثروا على الدماغ، كيأثروا على الجسم اون جينيرال. وهادشي كله وحنايا كنا فينا لي ميتولور، كل شيء فيه لي ميتولور. تاش هذه حياتنا، دابا لونفيرونمون فين ولينا عايشين. سكيفي كتحاول قد ما كان حتى الحوت اللي كناكلو فيه لو ميركور. سكيفي نورمالمون انا الطبيب قال لي الحوت لا تعطيه لولدك، كتعطيه داك لو سومون ديال البحر فهمتي، والسردين ديال البحر، ماشي داكشي اللي كيتربى في الوالو، داكشي كله فيه لو ميركور. شامبوان، صابونه اللي كاسكم اللي كديروا تما فيهم هذاك الفلوور في الدونتيفريس، ما كاسكش تعطيه الفلوور ما مزيانش. شامبوان وصابونه فيهم تما دي ماتيير اللي داكشي اللي ما كتعرفش تقرا شيميك. الوغ سميات طوال وشيميك ما كتعرفش تقرا، داكشي ما كيخصوش يكون في الشامبوان وصابونه. المهم على قد ما قدرتيو حاولوا تفاداو تو سكي شيميك. حتى من واقيلا الجلد ممكن انهم لي بور ديال فاش كتمشي الحمام كيكون سخون، لي بور ديالك كيتحلو، كدير فيهم الصابونه كيدخلوا لي ميتولور. الشعر حتى هو كيتحلو لي بور كيدخلوا لي هذاك لي ميتولور. المهم انا شنو كنقول لكم، هي فحال غادي ترجعوا للعهد ديال جدودنا، ديروا كلشي في الدار، كلشي طبيعي، كلشي قد ما قدرتو يكون بيو فهمتي. صراحه كاين بدائل بزاف، يعني دابا كيبانوا كاين البدائل، كاين في كارفور كاين بزاف د الحوايج. كاين واحد البلاصه بيو مرجان فيها لي تروك بيو، فيها الحليب اباز داموند ولا اباز دو بلونط ولا هذاك. كاين هذاك لافيسين في الدار البيضاء والرباط. التكلفه كتكون كتر، مي فاش كتشوف التكلفه ديال لي ثيرابي اللي كدير وحياتك كلها غادي تبقى دير داك لي ثيرابي، ولا
تقدر مثلا دابا دير دي تروك هكا وتزعما تصرف عليهم وغادي يجيبوا نتيجه. المهم انت كتشوف الميزان فين غادي يطلع وفين غادي يهبط. حوايج الخميره مثلا كرا خديتيو الخبز وخمرتيه وداك الخميره داك السائل حاولوا تشربوه لولادكم مزيان. تو سكي بروبيوتيك سا سابيل لو بروبيوتيك خصك تعطيهم لولادك سواء كيكونوا في دانونه ولا كتخمر انا قلت لك الخبز ولا اللي فخبي ولا اللي كان كتعطيهم لولادك كتكون فيهم البروبيوتيك. داك البروبيوتيك كيعاون الجهاز الهضمي ديالك البكتيريا المفيدة. داك البكتيريا المفيده كيكون عامر بالبكتيريا المفيده. هادوك حنايا قلت كنا فينا لي ميتولوج مي حنايا عندنا واحد لو سيستيم كي ديتوكس كيديتوكسي الجسم ديالنا عادي. او الاطفال ديال التوحد داك العمليه الكيميائيه اللي كدار في الجسم باش ديتوكسي حتى هي فاشله. ça s'appelle la méthylation. alors la méthylation شنو هي؟ normalement c'est une équation chimique اللي كتكون normalement عندنا كدير بحال واحد الدوره هكا داك الدوره كديرها بلي فيتامين. alors مهم الناس هاد لي زونفون اللي ما عندهمش اللي عندهم توحد ما عندهمش داك لي فيتامين سكيفي الدوره ما كتكملش سكيفي لا ديتوكس ما كديرش سكيفي لي ميتولو كيبقاو في الدماغ. هاد لي فيتامين كاين لي انجيكسيون B12 ميثيل ديال B12 ميثيل ماشي B12 عادي كيكونوا لي انجيكسيون فهمتي ماشي طابليت غتمشي للفارماسيان تشري B12 تعطيها له انجيكسيون ميثيل فهمتي. هاد لانجيكسيون شكون كيديرها؟ نورمالمون لا كاخصك انا الطبيب ديالي كعطاني لوردونونس كيصيفطها لا فارماسي كومباوند فارماسي كدير لي ميديكامون كومباوند مركبه هما اللي كيديروا هاد الميثيل وكدير بلا دوز على حسب الدري شحال فيه. نورمالمون انا كيجيوني لي زانجيكسيون مقادين الشوكه فيها كلشي فيها الميثيل كنضربها لولدي 3 فوا اون فوا بار 3 جور فهمتي. الوغ هي صغيره بزاف كيف ما كنديرها له فاش كيكون ناعس ما كيحش كاع بيها. الوغ كاين لي انجيكسيون B12 كاين الفوليت كاين فولينيك اسيد كاين DMG وكاين هادو لا سي دي كومبريمي بروفوليك. الوغ هادو لي فوليت فهمتي. وكاين الجلوتاثيون كيكون عندهم ناقص باسكو ولادنا من كانوا صغار حنا كنعطيوهم لا باراسيتامول سكيفي الكبده ديالهم كتخسر سكيفي لا باراسيتامول ايفيتي 100%. الدراري الصغار اللي عندهم توحد با دو باراسيتامول ديروا لهم ايفوبروفين لا كانوا مراد فيهم بالسخانه ولا شي حاجه ديروا لهم ايفوبروفين مي ايفيتي لا باراسيتامول باسكو الكبده ديالهم ديجا خاسره سكي باسكو لو سيستيم ايمونيتير ديالهم خاسر. نتينا ديجا كتعطيهم الجلوتاثيون باش كتقاد الكبده باش كتقاد هاد ليكواسيون ديال الميثيليشن وكتعطيهم لا باراسيتامول كتخسر الكبده. الوغ فو ميو تعطيهم ايبوبروفين الا كان ولا بدا منه. مي نورمالمون فاش كتبقى تعطي لولدك لي فيتامين لا فيتامين سي و دي و لو زانك و سكيفي لو سيستيم ايمونيتير ديالو كيقوى ما كتبقاش تحتاجي كاع لا ايبوبروفين ولا باراسيتامول ولا والو باسكو كيقاوم لي زانفيكسيون ما كيجي لا سعله لا برد لا والو. هادشي لاحظتيه في ولدك؟ انا ولدي لا بروميير فوا من بديتلو لي فيتامين جاه الرواح هادي واحد 2 سيمين لا 3 سيمين جلس فيه نهار واحد ما عطيتيش دواء عطيتو ليبوبروفين شويه باش تنزلو السخانه لا فيتامين سي لو زانك جلوتاثيون اصلا هادو مولف هادو كياخدهم زدتلو شويه في لا دوز باسكو كان مريض مي سيتو هادشي اللي عطيتو نهار واحد مرض سيتو فهمتي. والسنين الفايته كان فيه مرض بزاف
قبل فاش بدا كيمشي للمدرسة كان جاتو لا غريب، كان جاتو اون بوتيت اوتيت، كان جاتو قبل هادشي كانوا غير السنان فاش كانوا كيكبروا كان كتجيه هذاك. مي انا ولدي اصلا من كان صغير انا كنخليه يلعب في التراب، يلعب في الرمله، ياكل اللي كان زعما كيف المناعه ديالو كانت ديجا شويه اكثر من الناس في الانفيرونمون. كنت كنخليه يدير اللي بغا، ما كنتش لا ما ديش لا ما تقاش كلشي باكتيري نمسحو. واخا كان كيدير اللي بغا وكيلعب والتراب ما كانش كيمرض بزاف، لا كيلعب في التراب، كيلعب في الرمله، كيخليه يدير شنو ما بغا. في الليل كندوشلو كنعسو فهمتي. حتى لاتيوت ديالو كانت ماشي داك كلشي كنعقمو داكشي، ما كنتش كندير داكشي. بون هذا بوغ لا ميتيلاسيون. وهاد لا ميتيلاسيون كيعطيها لك الطبيب، كدير لي زاناليز ديالها باش كيشوف شحال لا دوز لي كاسو يعطيك وشحال لو بوا ديالو ايتو. كاين بعض لي زوتيست عندهم سكون ابل cerebral folate deficiencies كيفاش بون شنو سمعتها نقص الفوليت في الدماغ، ما كيوصلش الفوليت للدماغ. وعلاش ما كيوصلش؟ باسكو كاين واحد لي زونتيكور كيكونوا عند هذا الدري كيبلوكيو داك لي فوليكول يطلعوا للدماغ. انا كانت عند ولدي كانوا عنده شويه ديال لي زونتيكور، وهاد كي كتقاد هاد المساله كتقادها بالفولينيك اسيد. الوغ بقيت كنطلع له بالفولينيك اسيد حتى وصلت لواحد 1 ملغ بار كيلوغرام فهمتي. ومن بعد قلبت لواحد الدواء سميتو لو كوفورين، هو كومباوندد مركب. كنت كنعطيلو 4 في النهار. طبعا هاد الادويه بالاشراف ديال الطبيب، هادشي كله بلي زاناليز، هادشي كله بلي زاناليز، كلشي بلي زاناليز. يسمعوا الناس يعني النصائح شوف قرا في الانترنت مزيان. كاين الناس كيقولك انا درت لولدي هادي ودرت لولدي هادي ودرت لولدي هادي ودرت لولدي هادي. بالحق كاسكم تعرفوا بان لو سبيكتر ديال الاوتيزم راه كبير بزاف. كل واحد مختلف، كل واحد مختلف، كل واحد غادي تلقى عنده مشكل مختلف على الاخرين فهمتي. هادشي انا كنقول لكم غير شويه اللي كاين في الاوتيزم. كاين اللي عنده ولدو سيفير كيكون عنده البانز والبانداز واللايم ديزيز واللايم والكوفيشنز ديالو كيكون بزاف ديال لي زانفيكسيون كيكونوا في الذات. ضروري خص متابعه طبيه، يعني خص متابعه طبيه. كاين ناس اللي عندهم دي باكتيري، هي هادي البانز والباندا صافي دير كتو دي باكتيري ولا دي فيروس اللي في قلب ولدك وانت ما عارفش بانهم كاينين، حيت ما كطلع لا سخانه ما كيمرض ما والو، ما هما راه خدامين سي دي زانفيكسيون اللي في ذاتو واللي كاسك دير دي زاناليز باش تعرف واش كاينين ولا ما كاينينش. انا ولدي ما بانالوش في لو بانيل اللي درتلو ديال البانداز، ما بانالوش، مي لقيت عنده لا فاريسيل ولا روجول في ذاتو كتصوب لي زونتيكور chaque jour كتصوب لي زونتيكور كو لي زونتيكور اللي كانوا عنده ديال لا فاريسيل وديال لا روجول فايتين لهداك لاباري اللي تحسب داك لي زونتي اللي كتعبرهم فاتحه فهمتي. وهادشي بون سي بيان كيكون عندك لي زونتيكور، مي فاش كيكون عندك بزاف ديال لي زونتيكور كيأثروا لك على الدماغ، باسكو هذاك الجهاز المناعي ديالك خدام راه مشغول فهمتي. وانا على حسب النظريه ديالي ولا الطبيب شنو قال لي، لا فاريسيل ولا روجول اللي عنده في الدماغ جايه من لي فاكسان. الوغ الطبيب ديالي مانع ليا باش نفاكسيني ولدي. الوغ نكملوا على هاد cerebral folate deficiency. الوغ لقيت على لي زونتيكور كي بلوك
عطاني هاد لوكوفرين بديت كنعطيهلو، بديتولو في افريل. السيد فحال لي شحال نقولك، ولا كيهضر ولا كيتفاعل مع الناس ولا كيرسم داكشي بلي كولور. Nailo, what are you doing? You're painting egg? Which color are you painting with? Brown. Oh, nice. Do you like to paint eggs? Nice. أول تغير كان في ولدي هو من البيدوز. 2 سيمين الهضرة ولات خارجة. داك كيشوف الحركات في التلفزيون ولا كيدير الحركات، كيشوف الناس كيديروا الحركات كيدير بحالهم. كيغني ولا كيدير هذاك شو سميتو لاك pretend play. مثلا كياخد لي فواتور ديالهم وكيقول غادي هذا دار اكسيدون وجات لامبولانس وجات هذاك لي سابور بومبيي. الوغ كيكون قسم داك اللعبه سابيل بريتند بلاي. فهمتي؟ باسكو لي زوتيست اي سون تري ريجيد، كيعرفوا لك يحسبوا لك من 0 حتى ل 200 وما عندهمش مشكل باسكو سي كيبان لهم ils sont très cartésiens. لا بي سي دي كيكونوا عارفينها، كيعرفوا لي كولور لي فورم. باش مثلا بنيته تجلس مع لا بوبي ديالها ودير هذاك تهضر على لي بوبي الاخرين وديروا اتاي وداكشي ما كيعرفوش داكشي. فهمتي؟ سكيفي هذا سابيل بريتند بلاي. لو ولدي ولا كيدير داك البريتند بلاي ولا فحال داك الغمامه اللي كانت فوق راسو بدات كتمشي شويه بشويه. الوغ فاش خدا هاد لو كوفرين بلوس زعما ولا كان كيرسم كلشي بالكحل ولا كيدير لي كولور ولا كيرسم لي بيرسوناج ديال لي ديسان انيمي. ولا بدا كيهضر مزيان ولا فهمتي حتى لي ثيرابي ديالو ولاو ماشيين مزيان. فهمتي؟ الحمد لله هادشي في افريل ديال كورونا كنا جالسين غير في الدار. في افريل كنت بديت له داك لو كوفرين، وفي جانفي الحمد لله درت له لو تيست. هذا لو تيست سميتو فرات تيست FRAT ديال cerebral folate deficiency. درتو له عاوتاني في جانفي ما بقاوش عنده لي زونتيكور الحمد لله. سكيفي قطعتولو وليت كنعطيه الفولينيك اسيد بوغ ايدي لا ميتيلاسيون. اي زعما كنعطي دابا غير 2 ديال الفولينيك اسيد. بون هادي بوغ لا ميتيلاسيون. الوغ كتمشي الحاجه الاخرى اللي كتعطي الدري ديالك فحال اللي قلت لكم لي فيتامين اللي ناقصين عنده باش كتقوى المناعه ديالو. هادوك لي فيتامين عاديين، غير يفو ايفيتي لي فيتامين ابار عطاهم لكم الطبيب ديالكم لي فيتامين كومبوزي. مثلا كتلقى فيه لو زنك و لو فير باش حيتاش هما لي فيتامين كلهم كاسك تبداهم بشويه بشويه. فهمتي؟ كتعطيهم مثلا كتعطيه لو فير النهار الاول كتبدا له غير شويه، كتزيدي له لا دوز ان بتي بو حتى كتوصل لا دوز اللي كيخصك، ومن بعد كتزيد مثلا فيتامين دي ولا فيتامين المهم داكشي كله كتزيد له شويه بشويه باش لا كان شي الرجي ديال ولدك ما استقلوش لو ميديكامون ولا شي حاجه يفو لاغيتي. وكتعرف الا كان كومبوزي ما كتعرفش شنو اللي دار الالرجي. فهمتي؟ الوغ يفو ايفيتي لي فيتامين كومبوزي و يفو هذاك كتزيد دائما شويه بشويه. فهمتي؟ دقه دقه. وحاجه اخرى لي فيتامين كلهم كانوا يكونوا سون غلوتين سون كازيين. يفو اشتي لي فيتامين اللي مزيانين. هنا يمكن لكم تسولوا الامهات واش داك لي فيتامين واش تعملوهم واش مزيانين واش ما مزيانينش. ويمكن لك تشريهم. كاين واحد لو سيت سميتو اي هيرب تجي كلشي كيشري من تماك، وكاين امازون وكاين مهم بزاف د الحوايج بوغ لو سيستيم غاستريك. تماك كيبقى المشكل. الوغ
انا ولدي الحمد لله عنده غير لي باكتيري كي سون مال بلاسي، سكي في كنعطيه بروبيوتيك كل نهار، كنعطيلو 6 ديال لي كومبريمي باغ جور، 2 كنعطيه لي زونزيم. الوغ قبل الماكله كنعطيلو 2 ديال لي زونزيم، فوسط الماكله كنعطيه لي بروبيوتيك. الوغ 6 في 6. بون اللي عنده لا لوفور كاسو دواء ديال لا لوفور معرفتش شنو هو، نورمالمون كيقولك كيعطيك لي زونتيبيوتيك مع دي فيتامين مصوبين بليزر، جو نسي با اكزاكتومون ما عرفتش. لي بارازيت اللي عنده داك الحنيشات كاسو يقادهم. المهم نتوما على حسب الولد ديالكم شنو عنده، بحال داكشي اللي كنقول لكم التحاليل تحاليل تحاليل. وشوفوا مع الطبيب. Pour les antibiotiques, il faut éviter le maximum. Parce que les antibiotiques شنو كيديروا؟ كيمشيو لو سيستيم غاستريك، كيقتلوا البكتيريا النافعه والضاره. سكي في داك لي زونتيبيوتيك اللي كتقيل تعطي لولدك راهم ما كيعاونوش، راهم كيضروه. فهمتي؟ ايفيتي توجور لا كانت فيه السخانه ولا الرواح، لا فيتامين سي اي لو زنك راه فيهم الكفايه ديال الكفايه. هادشي بوغ لو بيوميديكال. ومازال المهم لو بيوميديكال كتبقى خدامه معاه بلي فيتامين حتى كتوصل لواحد فهمتي. وتحاليل لي فيتامين كل واحد على حسب هذاك المشاكل اللي عنده. حاجه اخرى اللي درت لولدي اللي كانت نافعه بزاف هي لي سيلول سوش، الخلايا الجذعيه. الوغ شنو كتمشي كدير له بحال ماشي عمليه، كاين على حسب، كاين 3 ديال الانواع ديال الخلايا الجذعيه. كاين اللي كياخذولك من النخاع ديالك الشوكي، الخلايا ديالك الجذعيه كيكونوا في العظم، كياخذوهم وكيكبروهم وكيزرعوهم لك عاوتاني قدام السلسول ديال الظهر، وكيديروا لك ديجا سيكسيون في الدم. فهمتي؟ هادي نوع. كاين نوع اللي كياخذوا الخلايا الجذعيه من شي امراه عاد ولدات، كياخذوها من الحبل السري ديالها، كياخذوهم وكيضاعفوهم حتى هما وكيديروهم لك في الدم. وكاين لوطخ فاصون هي كياخذوا الخلايا الجذعيه تاع لو فيتوس، الجنين كيكون في عمر 7 ديال لي سيمين ل 12 سيمين، 7 ل 12. مي الفيتال سيلز ما كيديروش لي تومور باسكو كيكونوا مازال صغيورين ايتو، حتى هما كياخذوهم وكيديروهم لك في الدم وكيديروهم لك كيديروهم في الدري، كيزرعوهم لهم تحت الكرش ديالهم. هاد الخلايا فاش درتهم زعما الولد كان ولد ولا ولد واحد اخر، ولا بلو بريزون، ولا كيفهم فاش كتهضر معاه، تو ريزون افيك لوي، كيهضر بزاف، كيفهم بزاف، التركيز ديالو تقاد شي شويه، ولا فهمتي، ولا كيفهم بزاف، ولا بحال اللي كتولي كيولي لي كومبورطمون ديالو فهمتي، ولا كبر، ولا بحال اللي عمرو 6 سنين ماشي 5 سنين، ولا كيتفاعل بزاف مع الناس، كيشوف لهم في عينيهم ويهضر معاهم، واعي بالمحيط ديالو. ولا مثلا الناس اللي كيرتاح لهم كيمشي معاهم، يخرج ماشي ولا بدا نكون معاه انا، كيعرف لو دونجي، داك لا ريجيديتي ديالو حيدتها له، كل حاجه كتكون في بلاصتها، ما بقاش كتبقى في بلاصتها. وليت كنقول له فسرتها له كوم ماشي ولا حاجه ولا بدات تكون في بلاصتها، يمكن نبدلوها غير بالتفسير ديالي فهم. الوغ تحيدات منه، ولا فهمتي كيجي كيبغي يبوسك، كيبغي يعنقك، كيقولك بوسني، ولا كيعقل. مثلا كنقولوا الحاجه
غادي نديروها غدا، كيف غدا كيقول لي زيد نديرو داك الحاجه، ولا كيعقل على الحوايج وعلى الناس، باش كنقولوا فلان فلاني فهمتي اللي ما شافوش هادي 6 شهور كيعرفوا ولا كيركب على لا بيسيكليت بلا داك الرويضات الصغيورين، فهمتي كيف ليكيليبر ديالو كاين، كيف لو سيستيم فيستيبولار ديالو تقاد، السكوت هذاك لا تروتينات كيمشي بها كيجري، كنديرلو سكيت بوردين، زعما بزاف د الحوايج اللي كنديرهم له اللي ولا زعما بحال كيكبر والغمامه كتحيد دو بلوز اون بلوس، بحال كيولي اوتونوم كيولي اوتونوم. مثلا كنطيب معاه ولا كيقطع لي فخوي بالسكين، ما كيجرحش راسو، كيعرف يقطع. مثلا كنصوب معاه بيتزا، كنقولوا مثلا لي زوتيس اون جينيرال كتقول لهم ستيب باي ستيب، مثلا سير خذ تقاشر ديالك، غادي نمشي نجيب تقاشر لبسهم، عاد دير فاش كيلبسهم عاد كتقول لبس صباطك، فهمتي؟ انت ما كنقولوا نايل سير لبس صباطك، كيطلع لبيتو ياخذ تقاشر ويلبسهم ويدير صباطو ويمشي يجلس في الطوموبيل، تما سون بروسيسوس عارفو، فهمتي؟ حتى غنصوبو البيتزا، خرج مطيشه غسلها قطعها، غادي يدير هادشي كله. وفاش كدير له هاد لي سيلول سوش كاسك تبومباردي لي ثيرابي. واش شنو في لي ثيرابي كتلاحظ بان لي بوت واحد مور الاخر، فهمتي؟ حتى لا ثيرابيست كتقول لي زعما اشاك فوا كنجي خصني نزيد ان بوت باسكو لو بوت الى ايتي هذاك اشوفي. تال هذاك الهضره ديالو ديرنييرمون ما عرفتش حتى واش زدتلو لا دوز ديال B12 ولا ستيم سيل ولا بجوجهم ولا كيهضر بزاف. هادي انا عمل ولا كنبغي نعلمو لا كيسيون بوركوا باش يجاوبها اولا باش يسولها. ça ne marche pas, il ne comprenait pas la question pourquoi. دابا la plupart du temps كيجاوبني. كان داير داك المره كنت كنخدم معاه واحد ليكزارسيس و لا كيسيون سيتي pourquoi tu aimes l'été، علاش كتبغي فصل الصيف؟ قال لي حيتاش العمان، حيتاش نبني لي شاتو دو سابل، قال لي لايك سانت كاسلز و فانفير لا فور. فهمتي؟ الوغ فهم لا كيسيون وجاوبها 3 ريبونس جاوبهم لي سون بيان. ولا دي فوا دو طون طون كيبدا يبكي كيقول لي why are you crying، او لا مثلا كنشوف ان بيبي كيبكي كيقول لي why is he crying، why baby crying، ولا دي طون طون كيسول علاش. مازال il n'est pas à 100% là-bas mais inchallah avec la thérapie avec des trucs comme ça هذاك غير ما تبقاوش بازي على لا ثيرابي à 100%. لا ثيرابي كاين وقتها، كاين خرج ولدك يشوف الطبيعه، يشم، يخليه يتلاقى بالناس، دفعوه باش يكون انديبوندون. المهم فوق ما لقيتيو تخرجوا فوق ما لقيتيو تسافروا فوق ما لقيتيو يدير حاجه جديده يديرها. هادشي كله كينمي له الطبيعه ديالو، يشم بزاف د الحوايج. الشمان كيهدن الجهاز العصبي. لا هذاك الكايروبراكتور حتى هي كيقادو شويه الجهاز العصبي باش الولد كيستريح. مي اول حاجه بداو لا بسيكوموتريسيتي نفعتني بزاف، البيوميديكال ولا بدا، ولا يمكن عندكم لي مويان ستيم سيل. لا عندكم شي استفسار على الستيم سيل ولا على البيوميد ولا على شي حاجه، راه زكريا ديال الايميل ديالي او لا واتساب ديالي و je serai plus que ravie de vous répondre. زعما رحلة طويلة بأن الأمل راه كاين. جي الكورس ديال 100 متر راه سيتي ماراطون هذا، فهمتي؟ كاسك تجري والصبر والخدمة بزاف ما بالنتيجة. فهمتي؟ دابا أنا لحد الآن مازال مكملة مع ولدي مازال فيه لوتيزم،
كاين الامهات اللي كيقول لك ولدهم ما بقاش فيه لوتيزم، براو على امل حنايا. انا الهدف ديالي هو سواء نكحزو كاع داك لو كوتي اللي بين لوتيزم وبين لا نورم، اولا كاع الله يسهل سيدي ربي تخرجوا كاع من هاد لو سبيكتر ان شاء الله. فهمتي. الوغ غير الصبر. وانا قلت لكم ما تشوفوش داكشي اللي كيقول لكم الاطباء العاديين، شوف الاطباء اللي كيفكروا خارج الصندوق. شوفوا لي ثيرابي الاخرين اللي كاينين. اصلا حتى الطب كيتطور يعني الطب بزاف كيتطور، الحوايج. غير داك الطب التقليدي ما انا ما كنلومهمش، حيت هما قارين واحد الحاجه وكيطبقوا داك الحاجه اللي قراوها وباغيين يعاونوا وليداتنا. غير الدواء ديال اللوتيزم في الطب التقليدي ما كاينش. الوغ انا ما شتيش خارج الصندوق ولي ثيرابي الاخرين اللي كاين، باسكو هاد لي سيلول سوش سي اون ثيرابي. لا درتي لهم لا شامبر دوكسيجين انا كنت درتها لولدي وجاو دي ريزولطا مزيانين، سي اون ثيرابي. نيورو فيدباك سي اون ثيرابي. كاين بزاف ديال لي ثيرابي اللي كاينين وكيداويو الناس، غير كاسكم ديروهم كون عندكم شويه ديال الفلوس. انا قلت لكم الميزان داكشي اللي غادي تدفعوه في 20 عام يمكن لكم تدفعوه دابا وترتاحوا من باسكو لي زوتيست زعما الدراري ديال لي زوتيست زعما الامهات كيعانيو بزاف، الاباء اون جينيرال كيعانيو بزاف سورتو لا كان سيفير مع لي كومبورتمون ديالو داكشي، خصوصا الا ما عارفينش كيفاش وما عارفينش كيفاش يتعاملوا معاه. المعلومات. هادشي اللي بغيت نوصلكم، راه ولادكم مرض كاوصهم يداواو، هادشي اللي كاين. شكرا بزاف فوزية على هذا اللقاء وهذه المعلومات اللي عطيتينا، وان شاء الله غادي تفيد بزاف ديال الاسر اللي مازالين الان عندهم الحماس وعندهم يعني الرغبه باش يبداو، ولكن ما عارفينش منين غيبداو، ما عارفينش الطريق اللي غيمشيو ليها، ما عارفينش التخصصات اللي غادي يلجؤوا ليها. عطيتهم فكره وخلاصه على بزاف ديال العلاجات، واخا ماشي يعني مفصله بزاف حيت راه ما يمكنش نديروها في ساعه ولا، يعني كل مرحله عندها واحد التفاصيل يعني ما يمكن الا الطبيب اللي مكلف بها هو اللي غادي يزيد يشرحها للاباء. يعني نتمناو هذه المعلومات هذه تعطيهم واحد لمحه امل وهما يزيدوا يقلبوا يزيدوا يسولوا، راه كاين امل، كاين اطباء كيديروا هذه العلاجات، والحمد لله نهار على نهار كنسمعوا قصص وكنسمعوا يعني بزاف ديال الحوايج كيفرحوا في هذا الجانب ديال مرض التوحد. شكرا بزاف فوزية، ونتمنى لك طريق السلامة حيت غادي ترجعي لأمريكا هاد الأيام، والله يردك على خير إن شاء الله للمغرب. وعلاش لا نعاودو شي فيديو آخر إن شاء الله على حساب ولدك مثلا، نشوفوا التقدم ديالو، حيت أكيد الناس غادي يتسناو يعني غادي يشوفوا من بعد التطور. لقيت واحد الفرق كبير، وملي عاودتي لي هاد القصه ديال ستيم سيل يعني عاد عرفت السبب علاش. كنت ستيم سيل كنت درتو في جونفي كيف من بعد لا فيزيت ديالي اللي كنت جيت في ديسمبر، مشيت درتها في المكسيك، وعاد زكريا دابا شافو فاش جا المغرب دابا. ستيم سيل وحده اللي درتي لي درت ستيم سيل، وان شاء الله ناويه ندير لا دوزيام ان شاء الله دوز بخير ان شاء الله، ونشوفوه في احسن حال ان شاء الله. وشكرا بزاف على هذا الفيديو، الله يجازيك بخير، وكما قلنا طريق السلامه، والله يشافي ولدك والله يفرحك به. امين. السلام عليكم. What is this? Tell me. What is I know. This one? Udunun. This one? Where is Anfon? Show me your Anf. Show me your Anf. Show me in your body. Where is your Anfon?
فامون. نايل لك say cheese Cheese.